السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. لو اول مرة تشوفي قناتي اهلا وسهلا بيكي، اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بوصفات الجديدة. وهنبدأ بتخزين الفاكهة للعصاير. لايك للفيديو وكملي معايا للآخر. انواع الفاكهة المتاحة في السوق حاليا: الموز والبرتقال، الفراولة، الجوافة، كانتالوب، تفاح، كيوي، وطبعا جزر عشان البرتقال. الوزن او الكمية اللي هتخزنيها ترجع ليكي انتي على حسب عدد اسرتك. هستخدم اطباق 3 احجام، كيلو ونص وربع. لو هتستخدمي الاطباق هتحتاجي معاها مناديل خاصة بالتخزين، ما ينفعش تخزني في الاطباق من غير مناديل. وكمان هتحتاجي بلاستيك راب او بكرة استرتش، او توفري وقتك ومجهودك وتستخدمي علب تخزين بيكون معاها الغطا، ودي هتوفر معاكي وقت ومجهود كبير جدا. الأطباق والمناديل والبلاستيك راب سعرهم قريب جدا من سعر العلبة، والعلبة بتكون شيك وبتحافظ على الحاجة فيها لفترة طويلة. وفي منها أحجام ربع ونص وكيلو و2 كيلو. أنا عموما بستخدم الاتنين. هنبدأ بسم الله. أول حاجة هنبدأ بيها الفراولة. الفراولة مش هغسلها في الأول، هنضفها، أشيل الورق الأخضر منها بالشكل ده. وبعد كده هاخد الفراولة في مصفى وأغسلها كويس، لأن أنا لو غسلتها في الأول وبعدين نضفتها من الورق الأخضر هيبقى فيها برضو رمل. فعشان ما نقعدش نغسل فيها وتطرى معانا هننضفها وبعدين نغسلها مرة واحدة. وأقطع الفراولة شرايح، تقدري تخزنيها زي ما هي أو تقسميها نصين، بس هي كده بتكون أسهل عشان باخدها من الفريزر على الخلاط على طول، وما بخافش ان هي تكسر الخلاط وهي متجمدة. ودي مشكلة دايما بتقابلنا في رمضان، بنخرج الفاكهة من الفريزر وبنستناها تفك من التلج، وساعات في وقت متأخر بنحب ان احنا نزود العصير شوية، فبيبقى صعب علينا ان احنا نستنى ما تفك من التلج، وخصوصا لما تكون متحجرة. فاسهل حاجة ليكي ان انت الفاكهة اللي هتخزنيها تقطعيها شرايح. هعبي الفراولة في العلب او في الاطباق واغلفها. خلي العلبة او الطبق على قد ما هتحتاجي، عشان ما تطلعيش العلبة تاخدي منها كمية وترجعيها تاني. عندك الاطباق والعلب احجام ومقاسات، هاتي على قد عدد اسرتك او على قد ما هتحتاجي، عشان الطبق اللي تطلعيه او العلبة اللي تطلعيها من الفريزر تستخدميها، ما ترجعيش منها حاجة الفريزر تاني. او ممكن تضيفي ما بين الطبقة وطبقة منديل بالشكل ده، هيسهل عليكي كتير جدا. اول ما تخرجيها من الفريزر هتاخدي الطبق اللي فوق وترجعي الباقي الفريزر تاني. لو هتغلفي الاطباق بالبلاستيك راب حاولي ان انت تشدي البلاستيك جدا عشان ما يفكش، ويبقى الطبق معاكي متماسك زي ما خزنتيه هترجعي تلاقيه ما يفكش البلاستيك راب من عليه. بعد كده معانا الكنتالوب. الكنتالوب ما ينفعش يتغسل بعد ما يتقطع عشان الطعم بتاعه هيروح وهيمرر معاكي. هنغسل الكنتالوب وننشفه ونتخلص من الجزء العلوي بالشكل ده.
وهنقسمها 2. هجيب معلقة واشيل القلب او البذر بسهولة جدا بالشكل ده، والتانية نفس الطريقة. وبعدين اقطعه شرايح او صوابع، واقشره. تقشيره سهل جدا. الكنتالوب من العصاير الجميلة جدا اللي بتدي احساس حلو بعد الصيام، وده لازم يتعمل فريش، يعني قبل المغرب بربع ساعة او 10 دقايق. وعشان كده هنقطعه قطع صغيرة، هنطلعه من الفريزر على الخلاط على طول. وبنفس الطريقة هنعبيه في العلب. انا بالنسبة لي عشان بصور فكنت مضطرة ان انا انزل اجيب كل الفاكهة اللي موجودة او اصورها كلها مرة واحدة. لكن انت بالنسبة لك كل ما تطلبي حاجة اطلبي معاها نوع معين من الفاكهة تخزنيه، يعني ما تضغطيش على نفسك او تجيبي كل الحاجة اللي انت عايزة تخزنيها مرة واحدة. بعد كده معانا الكيوي. الكيوي مش هنغسله قبل ما نقشره، هنقشره الاول وبعدين نغسله، لان بيكون في القشر بتاعه شوك صغير كده، وده مش بنقدر نتخلص منه بسهولة. والسكينة هتتغسل كويس، والبلانش اللي نقطع عليه هيتغسل كويس بعد التقشير. بالشكل ده كده، وبعدين اقطعه طرنشات او شرايح صغيرة. الكيوي ده حاجة عسل كده، ممكن تضيفيه على اي نوع من انواع الفاكهة. وهنا معانا البطل. ما ينفعش نبقى في موسم البرتقال وما نخزنش برتقال. البرتقال هنغسله الاول وننشفه كويس، لان ده مش هينفع يتغسل بعد ما نقطعه. مع ان البرتقال سهل جدا، بس عشان تخزنيه محتاج شوية تفاصيل صغيرة. اول حاجة دي اسهل طريقة تقشري بيها البرتقال عشان ما يتجرحش معاكي. حاولي على قد ما تقدري ان السكينة ما تجرحش البرتقال، عشان يبقى شكل البرتقانة حلو وما تنزلش مية. وعلى ما تخلصي تقشير هتكون البرتقانة باظت في ايدك. طريقة التقشير سهلة جدا من غير سكينة، عشان تضمني ان هي ما تتجرحش. واهم حاجة تتخلصي من القشر الابيض تماما، لان بيمرر العصير. البرتقانة اتقشرت ومنزلش منها نقطة مية، متماسكة زي ما هي. وعشان اقطع البرتقانة وما تتعصرش مني هستخدم سكينة مشنشرة او سكينة الفواكه. هقطع البرتقان شرايح واتخلص من البذر، لان البذر برضو بيمرر العصير. واضيفه العلب او اطباق التخزين. وبعد كده معانا الجزر. انا مش بخزن الجزر مع البرتقان، بخزن كل حاجة لوحدها، ولما اجي اعمل العصير هخرج الطبق اللي انا عاوزاه من الفريزر. لان مش في كل الاوقات بنعمل عصير برتقان مع الجزر، ممكن بنضيف نوع تاني للبرتقان، او ممكن نعمل عصير برتقان سادة. وممكن تعملي اطباق كوكتيل زي ما هنشوف في اخر الفيديو.
بس ما تعمليش كمية كبيرة عشان ما تبقيش محكومة بحاجة معينة. خزني كل حاجة لوحدها وخليكي براحتك. هنقشر الجزر الاول وبعدين نغسله ونقطعه شرايح. وبعد كده معانا الجوافة. هنغسل الجوافة كويس وننضفها بالشكل ده ونقطعها. بالسكينة او المعلقة هشيل قلب الجوافة او البذر. الجوافة ما بتعملش عصير بالبذر. وعشان الجوافة ما تسودش مني هضيف عصرة صغيرة جدا من عصير الليمون بالشكل ده كده. ما تضيفيش عصير ليمون كتير، يعني لو لاحظت ان انا مش بضغط على الليمون، انا بس بمشيها على الجوافة. وبعد كده معانا التفاح. هقطع التفاح شرايح رقيقة، يعني التفاح هقسمها على 8 تقريبا. وبعدين انضف القلب، اتخلص من البذر واغسل التفاح. التفاح لازم يتغسل بعد التنظيف لان البذر بتاعه بيكون مر جدا. هضيفه في علب التخزين، وبرضه هضيف عليه كمية صغيرة جدا من عصير الليمون. الكمية اللي احنا بنضيفها من عصير الليمون مش بتغير الطعم ولا بتحسي بيها اطلاقا. واخر حاجة معانا الموز. هغسله كويس جدا وانشفه، مش هينفع يتغسل بعد ما يتقشر. وعشان كده هنتعامل معاه بعناية وحرص، يعني على قد ما تقدري حاولي ايدك ما تلمسوش وتعاملي معاه كده من بعيد. وزي ما هتخزنيه هتطلعيه من الفريزر. لو خزنتيه على اللون ده هتطلعيه بنفس اللون ده، ما بيسودش في الفريزر. الموز بيسود من ايدينا احنا لان رقيق وبيتأثر بسرعة. فخلي ايدك خفيفة وسريعة عليه وخزنيه على طول. اول ما تقطعيه خزنيه. ممكن تخزنيه سليم بس تشيليه من القشر. ونفس الطريقة هضيف عليه كمية صغيرة جدا من عصير الليمون. على فكرة دي نص الليمونة اللي انا من الاول خالص بشتغل بيها. وعشان يسهل عليكي ممكن تضيفي عليه عصير الليمون وهو سليم وبعد كده قطعيه. ودي تشكيلة الفواكه الجميلة. بعد ما خلصناها خزنت كل حاجة لوحدها وعملت عدد صغير مش كبير اطباق كوكتيل. اضافة الفواكه دي حاجة ترجع ليكي انتي، تقدري تضيفي الانواع اللي انت عايزاها مع بعضها. وانا بخزن الفراولة اخدت منها حوالي طبقين، غسلتهم كويس وبخزنهم زي ما هما كده. ودول بستخدمهم لتزيين الحلويات. وان شاء الله هنعمل كنافة بالفراولة.
او كنافة بجيل الفراولة او بحط فيها قطع فراولة. في ملحوظة مهمة جدا عايزة اقول لكم عليها، تقدروا تضيفوا العصير الجزر بنجر، مفيد جدا للاطفال. وبكده نكون وصلنا نهاية فيديو النهاردة، اتمنى من قلبي يكون عجبكم، ومكملين مع بعض ان شاء الله تفريزات رمضان. اشوفكم على خير في فيديو جديد ووصفة جديدة على قناتي افنان ايمن ان شاء الله.